السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم عندي في القناة. كيف كتشوفوا معايا اليوم فيديو مختلف، غادي نوريكم بعض المنظمات المنزلية اللي غتنفعكم بزاف بزاف. عاد خديتها وقلت علاش ما نشاركهاش معكم، نقدر نفيدكم بما انها يعني خاصة بالمطبخ وكتبقى في الموضوع ديال القناة. اذا ها انتم كيف كتشوفوا معايا غنبدا معكم باول حاجة، هي هاد المنظمات هادو. كيف كتشوفوا معايا كيجيو على حساب ايطاجير. انا كان عندي هاد البلاكار كنت ما مستغلاش، يعني كانوا الكيسان كلهم مستفين هكا لتحت، ما عطينيش اتساع، والفوق خاوي، يعني المساحه الفوق بقات ليا فارغه هاد المساحه كلها، فما عرفتش شنو ندير. الحمد لله الحمد لله على هاد المعينات اللي ولاو كيديروا لنا مؤخرا، كينفعونا بزاف بزاف. ها انتم كيف كتشوفوا مشيت خديت جوج ديال المنظمات فقط كافيني. ها انتم شوفوا، فدرت الماعن تقال لتحت. كيف كتشوفوا عندي هاد الزليفات ديال الفخار ديال الفلون في رمضان، فيت ليا درت بهم مواصفات معكم على القناه، حطيتهم لتحت لان ثقال، وهادو اللي خفاف درتهم من الفوق باش ما نثقلش عليهم، لان كيف ما كيبقى الحال راهم منظمات بلاستيكيه، يعني ما خصناش نثقلوا عليهم. هنا في الجهه الاخرى درت لتحت زلايف ديال الفلون اولا ديال الديسير اللي ثقال، ودرت الكيسان اللي ثقال باش يكونوا هما اللي محطوطين على الخشب. وهنايا الفوق درت غير الكويسات هكا اللي خفاف، وربحت ليسباس. يعني الحمد لله كان عندي مشكل الصراحه في الكوزينه بسبب هاد القضيه هذه، لان واخا هو راه فيه جوج ديال لي زيطاج، الفوق دايره داكشي اللي ثقيل، وهنا الكيسان ما كانش عندي ليهم اتساع. وهنايا كيف كتشوفوا معايا خديت هاد البابي هذا، راه حتى هو راه كيتباع، داير بحال الفرشي، ها هو بلاستيك. كديروه بحال هكا تحت المعينات ديالكم، بالخصوص الا كنتو غادي تحطوا عليهم الزاج. وهنا غادي نجي معكم 5 دراهم 5 دراهم الماعن ديال 5 دراهم اللي كلشي تبلا بهم. المهم قبل ما نبدا غنقول لكم هاد الكيسه اللي شفتوا معايا في البلاكار هادو شنو اللي عجبني فيهم، وشحال وانا كنقلب عليهم كنت يعني محتاجه الكيسان ديال الماء، وصبرت حتى لقيتهم. اللي زوين فيهم انهم اقتصاديا، يعني كيسان ديال العصير وديال الضيوف ديال العصير اولا الماء، واللي زوين فيهم ما كبارش بزاف، يعني متوسطين، ماشي من دوك الكبار بزاف وماشي من الصغار وثقال. يعني هذا الشكل هذا ما بقاش كيتباع بزاف، ولكن راه زوينين، الا لقيتوهم خذوهم، راه فنين لا في الحجم ديالهم ولا في الشكل ديالهم. خديت باكيه فيها 6 ب 30 درهم، خديت جوج لان خفت شحال وانا كنقلب عليهم، خفت ما نلقاهمش مره اخرى. وهنا عندي هذا المنظم هذا اللي الصراحه هناني بزاف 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 من واحد المشكل كان عندي كبير. انا نوريكم شنو هو. هذه منظمه ديال الطبيصلات، ها انتم كيف كتشوفوا معايا كتنظموا فيها الطباصل ديالكم الكبار اولا الصغار اللي بغيتو. انا كنت الا بغيت مثلا هاد الطبسيل الكبير خصني نهز الطباصل اللي فوق منه كاملين باش نوصل ليه. دابا لا، دابا درتهم حتى هما في البلاكار وحطيتهم على هذا الشكل، فين ما تنبغي طبسيل كنهزو على هذا الشكل بكل سهوله. يعني ريحتني بزاف، والثمن ديالها بسيط، يعني بالنسبه لانها كتفكك من هذا المشكل راه الثمن بسيط. 13 درهم خديت جوج، وحده درت فيها هاد الطباصل الكبار، وحده درتها للطبيصلات الصغار اللي كنحتاجهم يعني دائما. وراه هاد الشباكي ديالها راه كيهزو اكثر من طبسيل. انا نوريكم مثلا دابا كل حفره راه كتهز مثلا جوج ولا 3 على حسب حجم الطبسيل. ها انتم كيف كتشوفوا معايا خديت جوج ب 25 درهم، وحده ب 13 درهم، وجوج خلاهم لي ب 25 درهم. اذا هذه كنصحكم تاخذوها، راه كتصلح بزاف بزاف وكتجي في البلاكارات مزيانه، يعني واخا حيت الحجم ديالها راه ما كبيرش بزاف وما كتاخذش بلاصه حتى هي. هنا خديت هاد الزليفات هادو الفلون، كيف كتعرفوا رمضان قريب. هذه 13 درهم، هاد العلبه فيها زليفات هكا في الالوان. الوليدات الصغار هكا كنديروا لهم فيها الفلون اولا سلطه فروي اولا اي حاجه ممكن ديروهم فيها. وهنا واحد النصيحه نعطيها لكم، بعدا ملي تمشيو تشريو الماعن ما تشريوش اي حاجه غير حيت عجباتكم، ولا من الاحسن نشريو الحاجه اللي حنا محتاجينها. يعني ضربي دويره في الكوزينه ديالك، شوفي الماعنات اللي نتيا واقفه عليهم اولا اللي خاصين في المطبخ ديالك، عاد سيري تقداي، لان هذا الشيء راه كثر بزاف. ملي كندخلوا المحل ديال الاواني كنتلفوا كنبقاو هذه عجبتني وكنشريو وحنا ديك الحاجه ما محتاجينهاش. اذا انا هاد لونسومبل هذا خديته بحال هكا للضيوف، الا
ولا جاو في رمضان ولا شي حاجه وكيصلحوا لبزاف د الحوايج. بحال هاد الطبيصلات هادو الرقاق الطوال كيصلحوا نديروا فيهم الزيتون، نديروا فيهم صابلي مالح، نديروا فيهم غريبات هكا نحطوهم مستفين، يعني حتى الكميه اللي كتحط راه ما كتكونش كبيره بزاف. خديت جويجات هادو كيديروا 13 درهم الواحد، راه طوال ها نتوما كيف كتشوفوا معايا راه كبير يعني ماشي صغار. وهادو زليفات ديالهم كبار هكا كيجيو على هذا الشكل. هادو يصلحوا حتى هما لي صالاد فروي اولا صالاد ديال الروز، شلاضه ديال الروز، اولا يصلحوا نديروا فيهم حتى السفوف في رمضان، يصلحوا بزاف ديال الحوايج حتى هما، والشكل ديالهم راقي بحال هكا للضيوف. هادشي بالنسبه للماعن ديال الدجاج ما شريتش بزاف. وهادو حتى هما هادو خديت منهم 4 كيصلحوا بحال هكا للزيتون، الزيت، الزبده اولا اي حاجه بحال هكا، مهم اللي كتحط في الطبيص اولا الكونفيتور. وخديت منهم 4 زوينين هذا الشكل عجبني بزاف، خديتهم استعمالات اليوميه بحال هكا. هنا غنجيو ل5 دراهم عندي هاد المنظم هذا خديته، هذا مشحال هادي خرجوا كانوا عاجبيني. هادو غادي يصلحوا لي بزاف في الكوزينه. ها نتوما شوفوا في الثلاجه، خديته في الكري لان الثلاجه في الكري. ها نتوما شوفوا راه يمكن لك طوليه الا عندك الحوايج اللي غديري فيه كثيره، كيف ما ممكن تضيقيه. انا هذا علاش خديته، وكيلصق في الثلاجه كتديريه هكا كتدخليه في ليطاج ديال الثلاجه. هذا خديته بالنسبه كناخذ هذوك لي زاغوم ديال 5 دراهم، هذه الحامض هذا ديال، وكيبقاو محطوطين غير في باب الثلاجه كيمشيو لهم الدراري. ولكن هذا دابا ملي كتلصقيه مع ليطاج ديال الثلاجه فما يمكنش الدراري يجبدوا هذاك الشيء اللي انت حاطاه فيه، فهو عملي بزاف. واللي زوين فيه انه ها نتوما كيف كتشوفوا كيمكن انك تطوليه كيعطيك مساحه اكبر. وها هما راه دايرين في التصويره، ممكن ديري فيه البيض، ممكن ديري فيه اي حاجه اللي صغيره هكا تجي فيه. هذا زوين بزاف، خديت واحد ولا نفعني بزاف نقدر ناخذ واحد اخر، غير ما بغيتش نكثر لي زيطاج هكا في الثلاجه. حاجه واحده اخرى كنت محتاجاها بزاف وكل مره كنقول خصني ناخذها، وهي هذه ديال البيض. ها نتوما كيف كتشوفوا. انا الصراحه البيض كنشريه بالبلاطو باش كنتهنى، ما كنبقاش كل مره كنجيب شويه د البيض شويه د البيض. فكيف كتعرفوا المنظم ديال البيض اللي عندنا في الثلاجه ما كيهزش بزاف، يعني كيهز 8 في 8 وقيلا شي 16، وكيبقى عاوتاني البيض محطوط غير على برا. فخديت هذا. وهذا ممكن مثلا الا كنتو نتوما مثلا بغيتو غير هذا العدد ديال البيض تديه معاك عند مول البيض وتقولي له دير لي فيه البيض وتشري وتجيبيه هكا ساده، ما تخافيش على البيض ديالك يتهرس لك في الطريق، يعني ممكن تخرجيه كاع معاك يتسارى المهم كينفع بزاف، كتحطيه حتى هو في الثلاجه. وكيف كتشوفوا راه ما كياخذش بلاصه كبيره. المهم هذا غنحطوا هذا الشيء راه باقي حتى ما غسلتوش، يلاه جبتو. وهاد الصنيديقه هذه كيف قلت لكم هذه عجبتني من نهار شفتهم وما عاجبيني وكنت بغيت نشريه، ولكن تنقول ما عندي علاش نشريه، يعني ما محتاجاش، ما كاين لاش ناخذو. دابا عاد احتاجيتو علاش القرارص اولا المقابض كله كيسميهم اللي كنشرب بهم الحوايج. تهرست ليا الشبكه، فهذا عجبني كبير. هذا داير 13 درهم والشكل ديالو زوين، يتحط هكا في البالكون حدا السلك فين كنشر، عملي وزوين وكيتغطى. اهم حاجه كيتغطى، ما غيشوفوهمش الدراري وما غيلعبوش بهم لان مشكله الدراري كيتلفوا القرارص. وواحد الحاجه واحده اخرى بغيت نوريها لكم وننصحكم بها، وهو هذا قبل ما نكمل معكم لي بواط ديال المطبخ. هذا الجلد اللي كيتباعوا في لابيلفي في كارفور، هادو زوينين بزاف بزاف بزاف. كيديروا دابا دايرين لهم 21 درهم، كانوا دايرين لهم 29 درهم، دابا غير 21 درهم. كنصحكم الا بغيتو تاخذوا جلد ديال الطبله ويصبر معكم، هادو غزالين غزالين، كيصبر كيدوز مده طويله من غير اللي عنده الوليدات وكيقطعوا ف ما رزقنا الصبر معاهم. كيف قلت لكم وقاصحين، يعني الشكل ديالو قاصح. غنحلو معكم واخا انا ما غاديش نستعملو دابا. ها نتوما شوفوا معايا. وكاين اللي زوين فيه ان فيه بزاف ديال الاشكال، والاشكال زوينين روميين، يعني ماشي دوك اللي كنلقاو في السوق هكا، يعني الشكل ما كيكونش زوين. بغيت نوريهم لكم من الداخل، راه مبطن، يعني الداخل ديالو توب. ها نتوما شوفوا معايا الداخل توب وغليظ غليظ، وما فيهش داك الريحه ديال الجلد اللي كتكون ما زويناش. كتعرفوا كنشريو بعض المرات الجلد ديال الطبله كيخصك تصبنيه وتفوهيه وكيبقى مده فيه الريحه ديال الجلد. هذا لا، هذا ما كيكونش فيه نهائيا الريحه ديال الجلد. وكتلقاي بزاف ديال الاشكال سامبل، كتلقاي مثلا جلد سامبل فيه غير دويورات اولا مربعات اولا مثلثات. انا كيحمقوني، كيكونوا روميين، ما كيكونش يعني فيه الورد اولا اشكال ما زويناش.
هذا كيف قلت لكم ديري ليه دابا بروموسيون في كارفور 21 درهم. لقيت هذا الشكل عجبني خديته غنخبيه، لان الاخر راه بدا والدراري تيتهلاو فيه باش ملي يتقطع كامل داك الساعه ندير هذا ان شاء الله. وهادو خديتهم، هاد لي بواط هما كيصلحوا بزاف للشعريه اولا لي باط اولا، هادو زوينين كيديروا حتى هما 260 الوحده، ولكن راه كينفعوا بزاف لانه انا كنت خديت هذاك المجر اللي كيدار ما بين الثلاجه والحيط، عرفتوه اللي معروف دابا داك المنظم اللي تعرف بزاف. انا نوريه لكم ما خاسرين والو بحدايا. هذا كيف كتعرفوا غير هو ما غيبانش مزيان في الكاميرا، هذا راه كيتخشى ما بين الثلاجه والحيط. ها نتوما شوفوا معايا، وكيهز هاد لي بواط، فنفعني بزاف بزاف. كانوا ديما عندي القراعيشات ديالي تحت البوطاجي، فهكا حيدتهم كاملين ودرتهم فيه. انا خديت فيه 3 ديال لي زيطاج. وهذا باش ننصحكم راه فيه جوج ديال الاشكال. هذا المنظم اللي وريتكم دابا فيه واحد ب 70 درهم، واحد ب 60 درهم، واحد ب 70 درهم. ننصحكم زيدوا 10 دراهم وخذوا ديال 70 درهم، لان راه هو اللي صحيح. ديال 60 درهم راه كله كيتلوى وما كيكونش واقف مزيان. هادو كيف قلت لكم 13 درهم الواحد، خديتهم ب 25 بجوج. وانا كناخذ شويه بشويه، انا خديت دابا جوج، مره غادي نزيد هكا، ما كيتجينيش القضيه غاليه بزاف، وما كنحسش براسي انني يعني خسرت الفلوس بزاف. هادشي ديال المطبخ مره كنخطف حويجه، وراه بطبيعه الحال كلشي كينفعنا. هاد البواطه هادي خديت 4، 3 راه كيلعبوا بهم الدراري خديت 4 حتى هما زوينين بزاف. كندير فيهم حتى هما بحال هكا السانوج، النافع، الجنجلان، داك الحوايج اللي كنشري منهم غير 5 دراهم 5 دراهم، كنبغي نزين بهم هكا المملحات، فعجبوني بزاف. وحتى هما كيتحطوا ليا في هذاك المنظم اللي ما بين الثلاجه والفران والحيط. عندي هاد البواطات هادو اللي عجبني فيهم غير ب5 دراهم ومحكمين الاغلاق. هانتوما شوفوا معايا غزالين. خديت المربعين ديالهم، مربعين راه صافي عمرتهم درتهم في الثلاجه، وخليت هذا باش نوريه لكم. ها نتوما شوفوا زوينين وكيتسدوا مزيان. اهم حاجه انهم كيتسدوا. شوفوا ها، يعني الا درتو شي حليوه ولا شي حاجه كونوا هانيين، ما غيدخلها لا هواء لا والو. وغير ب5 دراهم، والحجم كبير راه ماشي صغيره، يعني زوينه بزاف. كينفعوا البواطات بالخصوص دابا قريب ان شاء الله سيدنا رمضان، وغادي نحتاجوا بزاف ديال البواطات. واخر حاجه غادي نوريها لكم وهي منظمات الفاطي. عندي هانتوما خديت هاد العلبه، هانتوما كيف كتشوفوا بلاستيكيه دي بواط، خديت جوج هما وبالغطايات ديالهم. هادو علاش خديتهم؟ غادي ندير فيهم الفاطي في البلاكار اولا في الماريو. هانتوما شوفوا بالغطايات ديالهم غير كيتحطوا عليهم بحال ديال ايكيا. هانتوما شوفوا معايا غير كيتحطوا، غادي ندير فيهم الفاطي. والطريقه كيفاش غنظم فيهم الفاطي، غادي نطوي الفاط مروليين هكا، غنوقفهم هكا، ما غياخذوا ليش مساحه كبيره، وفيما بغيت شي فوطه غنهزها غير هكا غتجيني سهله. اذا هادو حتى هما زوينين بزاف وما غاليينش، لان راه الحجم ديالهم كبير. هانتوما شوفوا يلاه باينين في الكاميرا الحجم ديال، وباقي عاد غسلتهم. هانتوما شوفوا راه باقي فازقين. صراحه ما كنتش غنصور هذا الفيديو، قلت علاش ما نفعكمش بهذا الشيء، وانا نجبد الكاميرا حطيت كلشي قلت نصور لكم فيديو يقدر ينفعكم وعاد نمشي نكمل شغلي. اذا هانتوما كيف كتشوفوا قلت لكم هادو زوينين وكبار بزاف. فيهم اللي غير هكا يعني ما غارقينش، يعني غير هكا غير النص كيديروا 20 درهم، وهادو اللي كبار حجم كبير كيديروا 25 درهم. يعني خديت جوج ب1000 ريال، ولكن غينفعوني بزاف وغيهنيوني من الفاط، حسن ما نكون غير طاوياهم وحطاهم هكاك عشوائيين. وصافي هضرت بزاف والله الا كنحاول ما امكن يعني انني نفيدكم باي حاجه بانت ليا انها يعني غادي تفيدكم. داكشي علاش درت لكم هذا الفيديو، وكنتمنى ان تكونوا استفدتوا معايا ويكون هذا الفيديو خفيف عليكم. وخليت لكم الراحه، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفه جديده من وصفات ديليس مريم. واخا ما قدمت لكمش وصفه ولفت نقول وصفه، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع وصفه من وصفاتي. خليت لكم الراحه، مع السلامه.